pour la deuxième opération, c'est une opération de vente. Regardez. Donc, opération de vente, c'est-à-dire sortie de marchandises. Opération de vente, sortie de marchandises. Je n'ai sortie de marchandises. يعني السلعة غادا تخرج. Comment, avant d'enregistrer l'opération dans le journal, il faut prendre le détail de calcul. Le détail de calcul, c'est-à-dire 80% de l'enregistrement. 80% باش نسجلوا حنا ديك l'opération في الجورنال كيسهلها علينا شكون هو détail de calcul. Donc أول حاجة كنكتبوا détail de calcul 2 points. باش كنديروا حنا الديتاي دو كالكول كناخذوه باش لور تاكس. اشنو عندنا حنايا لو بري بي اكس سيتادير هي لو بري كناخذوا لابريفياسيون لو بري دو فونت كومبيان 8700 درهم. دونك هاد 8700 درهم واش هي تي تي سي واش هي اور تاكس واش هي نت كوميرسيال ما هي اور تاكس يعني باقي ما درنا فيها حتى شي حاجه اور تاكس. Donc, hors taxe, voilà. بالنسبة لنا أول حاجة واش غنجيو نحطو نزيدو على التفية مباشرة شنو غنديرو ليها؟ غنديرو ليها لا غوميز ريديكسيون. عندنا واحد الريديكسيون كوميرسيال عطاوه لينا في هاد لوبيراسيون دو فونت. حنا منين بعنا السيد اللي بعنا ليه درنا ليه لا غوميز. والغوميز امتاش كنديروها؟ كون كنديرو الغوميز؟ فهمتاش كنديروا الغوميز؟ لما كنديروها مثلا شنو هو التعريف ديال الغوميز؟ كنديروها لي كليون فيديل. شنو هو لي كليون فيديل؟ يعني الزبون كيتقدنا عندنا بزاف المرات او بيان ديجا بحال مثلا فوق كاينين دي ستاجير اللي ديجا خداو واحد لا فورماسيون جاو بغاو يقراو عندنا واحد الفورماسيون اخرى راه كنديروا ليهم غوميز. هذا كيبقى في لو ريجيم انتيريور ديال لي زونتربريز او بيان ديال لي سوسيتي. غنجيو نديرو حنا واحد الريديكسيون اللي سميتو غوميز. شحال المونطون شحال لو طو ديالو؟ لو طو ديالو هو 7%. دونك كنشدو هذا كنضربوها ب 7%. شحال عطاتنا 906 609 دونك 609 درهم. هاد الغوميز كيتنقص ولا كيتزاد؟ دونك هنا اون في لا سوستراكسيون دونك سيتادير غادي نقصوا هذاك المونطون ديال الغوميز من المونطون اللي كنا حنا علنا ليه في البيع. شحال غيعطينا؟ هذا لو طو دو غوميز وهذا سي لا غوميز. شحال كيعطينا في لا ديفيرونس؟ كومون 8091 داكور 91 درهم. هاد 8091 درهم واش هي اور تاكس ولا تي تي سي ولا نت كوميرسيال ولا شنو؟ هي لو نت كوميرسيال سيتادير ان سي لو نت كوميرسيال. هاد لو نت كوميرسيال واش هو كافي لينا حنا باش نديرو لونجسترومون في الجورنال؟ لا. علاش؟ حيت حنا اصلا في الشابيتر ديال تيفيا ضروري الفو كالكولي لا تيفيا. اي لا تيفيا بالنسبه لينا في هاد الحاله اي تيب دو تيفيا واش هي الار سي ولا الفاكتوري؟ فاكتوري ديال البيع. عندنا البيع راه كنبيعو السلعه فاكتوري. البيع عنده التيفيا فاكتوري كنفاكتوريوها على الكليان. علاش كنقصدو بها تيفيا فاكتوري؟ حنا كنفاكتوريوها على الكليان حيت حنا بعنا داكوغ. منين كنبيعو يعني داك السيد اللي شرا من عندنا كنفاكتوريو عليه التيفيا داكوغ. هذه هي المقصود ديالها. اذا هنا عندنا التيفيا فاكتوري. شحال المونطون ديالها وبيان لو ديالها هو 20%. الا ضربنا 20% في هذا المونطون شحال عطاتنا؟ 1618,2 1000 points pour faciliter la lecture باش تسهل علينا حتى القراءة ديال داك المونطون. 1000 نقطة بوان 618,2 هذا سميته هو تيفيا. دابا شنو غنديرو؟ واش غنديرو لا ديسيون او بيان لا سوستراكسيون؟ واش غنقصو ولا غنزيدو؟ غادي نديرو لا ديسيون وغنشوفو لا ديفيون. فوالا لا ديسيون سي كومبيان؟ شحال غادي تعطينا؟ 670. إلا حسبنا هنا شحال غادي تعطينا؟ إلا مشينا هنا موي فيرغول دو كاينة عندنا هنا 9 وغادي تعطينا هنا 0 7 وي 9709 9709,2 درهم. واخا
كاين الاوبسيون هنا واش تي تي سي. علاش؟ لانه داخله فيه تي في تي سي. دابا سي فاسيل. شنو هما لي مونطون اللي حنا غادي ندخلو في الجورنال؟ كندخلو هذا داكور بليس لا تي في اي لو نيت كوميرسيال. صافي هاد الثلاثه هادو. هذا راه اور تاكس محيده منه داكور فوالا ما داخلاش في التيفيا ولكن محيده منه حتى الريديكسيون. اذا هو لو نيت كوميرسيال. بالنسبه لينا حنايا الا بعنا السلعه كنجيو كنحطو هنا فونت دو خديجه داكور ديك مارشانديز. الفو مونسيوني بوركوا باسكو حنا هنا دي زيكزامبل فاسيل اللي كناخدو فيهم 71 11 داكور. دونك بالنسبه لينا خرجات هذاك ديالها هو هنا 71 11. تيفيا ديال البيع قلنا هي الفاكتوري. تيفيا فاكتوري شحال المونطون ديالها؟ عندنا الرقم ديالها هي 44 55 وبالنسبه للصوم ديالها 1000 نو سي با هنا في الكريدي 1618,2. بالنسبه للنت كوميرسيال عندنا 8091. Et pour l'avant, modalité de paiement, عندنا 4 ديال الموداليتي دو paiement. يا كتكون بنكه، يا كتكون كاس، يا كيكون فورنيسور، يا كتكون كليون. كتكون بنكه الا خلصنا باغ شيك بونكير او لا حنا تخلصنا باغ شيك بونكير. كتكون لاكاس الا حنا السيد اللي شرينا من عنده خلصنا ليسبيس ولا هو خلصنا حنا الا بعنا ليه بليسبيس. كتكون كليون الا بعنا حنا بالكريدي. كتكون فورنيسور الا شرينا حنا بالكريدي. دونك فوالا في هذه الحاله عطاونا الموداليتي دو بايمون. شنو هي؟ عندنا لافون. بالنسبه لافون عندنا 51 41 وهنا كنجي نفيرمي. اشنو غنجي ندير هنا؟ لو نيميرو دو فاكتور عطاونا نيميرو اف 13. دونك فوالا اف 13 plus le numéro ديال لو شيك. سي تري امبورطون. J'ai pas fait attention pour vous. ما رديتش البال واش il faut mentionner d'accord le libellé. خديجه il faut mentionner le libellé. هذا كيتسمى ليبيلي. هذا كيتسمى ليبيلي وكيفاسيليتي لينا باش كنلقاو حنا لي زانفورماسيون داكور ديال جو سي با ديال الموداليتي دو بايمون. الا كان عندنا شيك بونكير غنشوفوا حنايا كومون بروندر هذا. J'espère que vous avez bien compris. Oui. Oh, oui, en mention, d'accord, la modalité c'est combien? C'est 9000, oui j'ai oublié. 9709,2. C'est TTC. كنتمنى انكم على هذا العموم راه انتو ليكم فهمتوا كومون اونجستري. مابقاش عندكم شكون اللي عنده شي مشكل؟ امينه مين خير؟ أستاذ ملي كنديرو الدراسة كنفهمو ملي كنمشي كيمشي يجيب كلشي. كيفاش دابا الفيديو الحمد لله ملي كنديرو من بعد بشويه بشويه تبقاي تغيفيزي لي فيديو وهكا ما غاديش تلقاي صعوبه. غتلقاي الكور مكتوب ولكن الا ما لقيتيش الشرح ديالو راه سي فغي غادي تلقاي فيه صعوبه. ميم افيك ليكسبليكاسيون بوغ هذا لي فيديو ما غاديش تلقاي فيه صعوبه. غناخذوا دوطخ اكزومبل حيت باقي عندنا سي بون لا روميز اي الريستورون سي فاسيل. Par contre, oui, avec la ravie, غادي نشرحوا لكم حيت هو الموداليتي ديالو سي اوتر شوز. باش كنسجلوه لونجسترومون ديالو سي با كوم لي زوتر. ماشي سهله. Vous avez terminé, donc l'enregistrement c'est pas la peine باش تسجلوه. دونك عندنا 3 تيب دو ريديكسيون. 3 الانواع ديال التخفيضات التجاريه. الغميز تعودنا عليه. انت الا مشيتي تشري غير تقدم المهم نابورت كيل سوبر ماشي كاع سوبر مارشي غير هاد الحوايج ولا هذا كتقول له ما ديرش ليا غميز راني انا دائما شوف دائما كنشري عندك ولا غير مول ليبيسري ولا هذا تقول لي دائما تنتقدر عندك نقص ليا. هذا كيتسمى غميز يعني اعتيادي خاص بلا فيديليتي ديال كومون لي كليون سيتادير الاخلاص ديال الزبائن. كاين تخفيض اخر حتى هو بحال الغميز ولكن ماشي اعتيادي. هذاك عنده علاقه بلا كونتيتي. دونك ملي كنجي انا واحد النهار وكناخذ واحد الكميه كبيره من عند داك السيد اللي كنتقدى عنده اوتوماتيكمون غيدير لي تخفيض. داك الشيء اللي غيشريو عنده 5 ديال لي كليون ولا 6 كنديه عنده انا مره واحده. مثلا هو يبيعو في شهر انا نبيعو ناخذو عنده في مره واحده
خديت عنده الكرو. هذا كيتسمى ريستورن. داكور. الغميز لا فيديليتي، الريستورن افيك لا كونتيتي. اي لو تروازيام اللي لونغوجيسترومون ديالو كنا كيكونوا فيها جوج الحوايج، يا ان السلعه خاسره ديفو دو كاليتي، هي السلعه كترجع لينا كتسمى روتور دو مارشانديز. هذا كيتسمى غابي. دونك بالنسبه للغابي عندنا فيه دو زونغوجيسترومون. كتكون عندنا لونغوجيسترومون العاديه بحال هكذا، وعاداش كنشدو هذاك السلعه اللي هي خاسره، هذا القدر هذا اللي كيتنقص، مثلا هذاك القدر اللي كيتنقص كنشدوه هو وكنديروا ليه واحد لونغوجيسترومون. علاش؟ لان اصلا هذيك السلعه يا رجعت لينا يا لحناها. داكوغ، يا رجعت لينا يا لحناها. دونك بالنسبه لينا حنايا في هذه الحاله غناخذوا اكزومبل نيت. La société, je ne sais pas, donc, ou bien l'entreprise, application, l'entreprise X, vente de marchandises, d'accord, avec un prix de 9750 dirhams, rabais. Rabais 2%. عندنا غوميز باش نشوفوا راه ممكن كيكون عندنا جوج. غوميز 5%. قلنا علاش؟ عرفتوا داك الغوميز علاش كنديرو؟ اين فوا كيبان لكم غابي عرفوا كيبان عندكم ديفو دو كاليتي ولا السلعه غترجع، يا السلعه خاسره يا السلعه غاديه ترجع لينا. غوميز حنا بغينا نديروه علاش؟ باسكو حيتاش هذاك لو كليون باش نضمنوا حنا الاخلاص ديالو. لقى السلعه ماشي ضروري كتبقى على حساب لا مونطاليتي ديال المسير ديال لو جيرون. هنا لا يبقى هذاك لو جيرون، انا عقليتي كنقول شوف هذاك السيد طونكو لقى السلعه خاسره اولا صيفطنا ليه السلعه مغلوطه، المره الجايه ما غيتقداش من عندنا. اذا انا باش ناتيغي لاتونسيون ديال هذاك لو كليون، هادشي راه غنقراو ان شاء الله في الماركتينغ، سي اوبليجي خصها تكون عندك هاد العقليه، خصها تكون عندك هكذا. حيت حنا بحال هكا واحد كتمشي غير صيفطتي مثلا ولدك ولا بنتك ولا اختك للحانوت، غادي تقول لها امشي جيبي لي واحد النوع ديال اتاي، غادي تجيب لك النوع الاخر، تقول لي صافي ديك من الحانوت ما مازالش مشي دابا صدقني واش انا كنقول يعطيني هذا النوع هو كيعطيني الاخر، فهمتي؟ غير باش تسخر داك الولد جوج مرات انت كتقلب، اذا كتشونجي هذاك السيد اللي تتقلب تتقدى عنده. تخيل هذاك السيد ملي رجعتي ليه هذاك اتاي اللي بغيتي انت واحد النوع، اش غايقول لك؟ غايقول لك شوف هذاك اتاي اللي بغيتي انت راه غير ما سمعتش الولد كاع مزيان، ها سيدي كنحسبوا انايا مثلا ب 10 دراهم، ها هي غير 9 دراهم، واش غتبدلو؟ ما غاديش تبدلو، بحال هو كيعتذر لك بطريقه غير مباشره كو هو راه ما دارش هذاك الخطا عن قصد، هذا حنا عادي راه كنخطئوا، فهمتوا؟ اما كاينين دي فورنيسور لي جو مونفو ما يتسوقش، اذا مادام هو جو مونفو ما كيتسوقش راه ما كاينش غير هو بوحدو في لو مارشي. كاينين دي كونكورون، كاينه لا منافسه، لا كونكورونس. كيسكو سافير لا كونكورونس؟ سيتادير هذيك المنافسه، اذا انا ما واحد النهار غيلقى راسو بوحدو في السوق، حتى واحد ما غيبقى يتقدم من عنده. لا كونكورونس غنهضروا عليها ان شاء الله في الحصه الفرنسيه. دونك حنا بالنسبه لينا بور فيديليزي لي كليون، لقينا السلعه خاسره اولا صيفطنا السلعه مغلوطه، اوتوماتيكمون انا جاتير لاتونسيون دو كليون افيك ان روميز باش نخليه مره اخرى يتقدى عندي افيك ان تيفيا، واحد لو تو دو تيفيا دو 20%. باغ اونس شنو عندنا هنا 9000، اذا ماشي اسبيس، غادي نديروها باغ شيك بونكير، باغ شيك بونكير. غندير معكم هاد لوبيراسيون كيفاش نسجلوها ونخلي لكم وحده ان شاء الله لا سيونس بروشين. دونك بالنسبه لا كوريكسيون كيفاش غنخدموها؟ غنديرو ديتاي دو كالكول. اول حاجه عادي بحال ما درنا الاخرين، شنو غنجيو نديرو؟ عندنا لو بري داكور دو فونت، شحال معنا؟ 9750 درهم. هذا شنو هو؟ اور تاكس. اول حاجه اش غنديرو؟ نسبق هذا ولا هذا بحال ما عنديش مشكل، يا سبقت الغوميز ولا سبقت حتى بجوج بهم غيتنقصوا، هذا غيتنقص وهذا غيتنقص، يعني في الكتابه سواء نسبق هذا الغابي نحطه هو الاول ونحسبوا هذا نحسب الاخر، سواء نحط الاخر ماشي ما عندناش مشكل. دونك غنجي ندير هنا غابي شحال 2%، كنضرب هذا العدد، يلا حسبوا معايا، هذا كنضربو في جوج كنقسمو على 100، شحال غادي يعطينا؟ غادي نضربو في جوج ملتيبليي 2 et divisé par 100.
195. Donc il y a 195 درهم. هذا سي الغابي، هذا لو طو ديال الغابي. داكوغ، وهذا هو الغابي. الفرق لا ديفيرونس لا سوستراكسيون، نشدو هذا وغنقصو منه هذا. شحال غيعطينا؟ 9550. دونك 9555 درهم. هذا اش كيتسمى؟ نت كوميرسيال. اين واحد نت كوميرسيال راه قسم واحد في الصباح، عندنا واحد التخفيض واحد اخر غنسميو لو نت كوميرسيال 1. لو نت كوميرسيال 1 غنجيو دابا نحسبوا الغميز طو دو غميز. شحال عندنا؟ 5%. اذا فين غنضربها؟ غنضربها لهذا. هذيك الغميز كنضربها في لو نت كوميرسيال الاولاني 5%. ضربوا هذا في 5%. multiplier 5 divisé par 100. 477,75, c'est pas 1, 75. Voilà, on fait aussi la soustraction. On dirait naqis. La différence, c'est combien? Donc pour la différence, comme 1200, 12 000, c'est pas 12 000. Non, 1200. Non, il faut rectifier le cas. 9555 moins 477. C'est combien? شحال لقيتي أمينة؟ 9555 غتنقصي منها 477. 75. غتنقصي منها 475. شحال غتعطينا؟ D'accord, c'est combien? 38 000. 977.25. Virgule, j'ai pas fait. Oui? 977.25. Donc, regardez. 9 000. D'accord. Non. Moins 477. D'accord. 9077,25. 9077,25. هذا اش كيتسمى هذا الثاني؟ TTC. نو تي تي سي كتكون عندنا تي في، ما عندناش تي في هنايا. دونك عندنا لو نت كوميرسيال 2 التخفيض تا هو تابع التخفيض. دابا عاد باش غنديرو تي في. تي في سي كومبيان؟ 20%. فاش غنضربوها في هذا المونطون هذا؟ ملتيبليي 20 ديفيزي بار 100. هذا العدد غنضربوه في 20. Fois 20 multiplié 20, c'est combien? شحال لقيتو؟ 9077,25. 9000 combien Amine? Khadija? 9000 قولي او لا 1815.45. combien? 1815.45. 1815,45. تأكدوا les autres. D'accord. هنا شنو؟ On fait l'addition ou bien la soustraction? غنقصوها ولا غنزيدوها؟ غنزيدوها. Très bien parce que تبداو مزيان دابا بديتو كتشدوا. دونك دابا غنديرو l'addition ديال هاد لي دو غنجمعوهم. شحال؟ 9077,25 plus 1815,45. شحال غادي نلقاو؟ Combien? 9000 77 10,892.7. 10,892.70. المهم هذا اش كيتسمى؟ تي سي. هاد لو تي تي سي دونك غنسجلو حتى هو فين هما اللي غنسجلو. دابا غنخلي لكم ديروا لونجسترومون. فين هما اللي غنسجلو في الجورنال؟ نت كوميرسيال 2 Net commercial. TVA TTC. D'accord. هما اللي غادي نحطو. كومون؟ L'orthographe. نو صافي نسيت. حيت هذاك هو المونطون لو مونسيوني سور لا مارشانديز. هذيك السلعه عندها واحد الثمن ديالها ولكن دار لينا واحد التخفيض. دونك لي مونطون اللي غنسجلو حنا هما هادو وهادو هما اللي غنسجلو نتوما بوغ لا سيونس دو جودي ان شاء الله.
غنزيدكم ابليكاسيون وحده اخرى نتابعوا هنا عطوني. دونك بور لابليكاسيون هذه ابليكاسيون نيميرو 1 ديال الفونت. غنديروا دابا ابليكاسيون ديالهاش ديال نيميرو 2 ديال اشا. اشا لا سوسيتي دايما نفسها لونتربريز اكس اشا دو مارشانديز بشحال شراتها ب 5000 و 4365 درهم. عندها غابي دابا غنعطيكم غابي سميه اخرى ولكن غنخلي لكم داك سي با غندير لكم ريستورن 3% غابي ضروريه وحتى الحصه الماجيه ونسجلها لكم. دونك غابي شحال غادي نديرو ليها عندنا 2% دونك 5%. تيفيا 20% توجور. بالنسبه للاولى نيميرو د لا فاكتور ديال الاولى باش تسجلوها نتوما في لي بيلي هذه لا فاكتور نيميرو ا 15 وهذه فاكتور نيميرو بي 18. هذيك الاولى درنا باغ شيك بونكير هذه غادي حتى المونطون هابط درناها المونطون هابط غنديرو باغ اسبيس ريغلومون كي لا كيس اسبيس صافي. شنو هو لو طرافاي داكور طرافاي افير غادي نديرو هذا في الجورنال وغتصايبوا الثانيه غديروا ليها الديتاي ديال الكالكول حتى هي وغتسجلوها في الجورنال. اللي غيبقى لكم جديد اللي غنزيدكم ان شاء الله لا سيونس بروشين هي كيفاش هذا الغابي هذا المونطون هذا هذه اسبيس ريغلومون اون اسبيس لاكاس داكور. غير انا اللي غادي نعطيكم دابا شوفوا واخا غندور عليها ولكن ما غتدخلوهاش. هذه غنوريكم الحصه الماجيه كيفاش غنسجلوها بالغوتور يعني كيفاش غندخلوا ليها حتى هي الجورنال ديالها بوحديتها حتى الحصه الماجيه افيك هذا المونطون هذا ديال 5%. المهم اللي غديروا نتوما هو لونغوسترومون عادي. كي كيسيون شي سؤال دونك سي بون ابل كيسيون على séance prochaine et bonsoir.